بابا. الوغ اش كنت كنقول لك؟ La richesse, la sagesse. قلت لك انا ملي كنطلب الله، ما كنطلبوش يعطيني اون ريشيس، كنطلبو غير يعطيني اون ساجيس ديال داكشي اللي ديجا عطاني على نيسونس. انا ملي تزاديت عطاني صحتي، عطاني اي حاجه تمنيتها الحمد لله، عطاني مي بارون، عطاني. دونك اش كندير ملي كنطلبو على لا ساجيس باش داكشي اللي عندي كنتحكم فيه. اي سي كوا لا ميور ساجيس؟ هي تولي كتحكم نتايا في راسك. حيت شحال من واحد، اي مالوغوزمون شحال من واحد عايش ما عارفش راسو علاش عايش، غير عايش بحال الحيوان. حيت شنو هو الفرق بيننا وبين الحيوان؟ هو العقل. هو انني ملي كنشوف الحاجه كنعرفها شنو هي. هو انني ملي كنشوف الواحد فهمتي ولا لا؟ لا ديفيرونس بيننا وبين الحيوان هو العقل. والله عطانا واحد العقل خصنا نستعملوه. il faut l'utiliser. comment j'utilise العقل ديالي انا بيرسونيلمون؟ comment j'utilise العقل ديالي؟ اي حاجه كنشوفها جو لاناليز. ما كنبقاش غير كندوز من حدا الحاجه وصافي. ماشي انا شتي انا خارج نعطيك ان اكزومبل. انا بيرسونيلمون ملي كنكون كنتفرج في ان فيلم، ما كنتفرجش في ان فيلم كما كيتفرجوا فيه الناس. انا ملي كنتفرج في الفيلم كنشوف لي كاميرا فين محطوطين، كنشوف اللباس اللي لابسين الناس كي دايرين. فهمتي؟ ماشي غير دايز. شتي حتى لو ستيل اللي لابس داك لاكتور كنشوفو. جيساي دو مو دير هذا سي كيل ستيل. هذا سي ديال ليبوك القديمه، هذا سي مودرن. التليفون ملي كيهزو كنشوف peut-être quelle marque كنشوف. فهمتي؟ et c'est comme ça qu'on développe le sens du détail qui est en même temps une très bonne qualité mais aussi un très grand défaut. انا فيا بعدا، انا l'un de mes ولا si ce n'est le plus grand défaut ديالي هو le fait ديال ان عيني كتمشي لو ديفو. c'est un truc que j'ai appris في الخدمه. مي كتولي عينيك ديما كتمشي للديفو. فهمتيني ولا لا؟ Ouais. ما هو لو بون كوتي كاين، ولكن عينيك مع C'est-à-dire que ولفتيها tu es rarement satisfait. سي با من غير ساتيسفي. كتولي عينيك كتمشي للديفو. باغ اكزومبل انت في خدمتك ولفتي بان داك الكرسي الا كان شويه ديكالي خصك تدخلو. autre chose. انا باغ اكزومبل quand je suis en cuisine, quand je suis dans un mariage, quand j'orchestre un mariage, je suis en cuisine. le moment اللي غندير entre la cuisine et la salle، الوقيته فاش غنهز عيني خصني en 2 secondes نقرا كلشي. نعرف واش لي سيرفور في بلايصتهم، نعرف واش لي طابل بقاو في بلاصتهم، نعرف موت العروسه فينا هي، نعرف بات العريس فينا. فهمتي؟ دونك سي مع كتهز عينيك خصك تقرا كلشي. فهمتي؟ C'est le souci du détail. اكزاكتومون. اي دونك ملي كتولي بحال هكا كيبدا يبان لك لو ديفو، كيبان لك السلبه يعوج، خصك تعاود ترجعو. تو كومبري؟ سي بيان، سي بيان. غير داك لو كوتي عنده داك لو كوتي نيجاتيف. اي سا سي ان كوتي كو جو في دير نيجاتيف فيا، باسكو نقدر نكون مع مون بير يبان ليا فيه ان ديفو. فهمتك. نقدر نكون مع شي وحده جالسه كسا سوا اون كوبين ولا اون امي ولا شي حاجه، الظفر مقشر كنمشي ليه هو الاولاني. عيني كتمشي لذاك عيني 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 كتمشي لذاك عيني كتمشي لذاك الصبع العوج، عيني كتمشي لذاك. فهمتي ولا لا؟ دونك داك العين كتمشي غير لذاك الديفو. كندخل عند شي واحد الدار الا كان دو طابلو الا ما كانوش سيميتريك ولا محطوطين مزيان كتبقى عينيك كترد ليها البال. tu as compris? Ali, est-ce que tu es Tmali, est-ce que tu es perfectionniste? Perfectionniste mais sans être malade. Okay. ماشي مريض. je suis perfectionniste parce que je le veux, parce que je suis comme ça. mais ماشي داك perfectionniste ديال مريض. tu as compris ou pas? tu connais comment je vis, tu connais mes chapeaux, tu connais mon placard, tu sais comment داكشي. فهمتي؟ en fait le mot arabe هي متول. tu vois خصني باغ اكزومبل انا ملي كندخل ساليت الا حيدت شي حاجه ديالي خصها تمشي لبلاصتها. اللي خصها تمشي للصبان كتمشي لبلاصتك، داكشي اللي غيمشي للصبان. اللي خصو يرجع لبلاصتو كيرجع لبلاصتو. دايوغ مون بلاكار غتلقاه ديما مقاد. فهمتي؟
ما غتلقاش شي حاجه محطوطه هنا ولا شي حاجه محطوطه هنا، غتلقى جينيرالمون داكشي هنايا وداكشي باغ كولور وداكشي فهمتي، Ouais. داكشي مقاد ومتول مي سون اتر اش كيسميوه هيك سون اتر من غير مالاد، عندها واحد السميه مانياك، سون اتر Ouais. مانياك. زعما جو سوي ان Tu es جونتي مانياك organisé, tu es organisé. اورغانيزي اكزاكتومون سي سا سي سا. Ok. تبارك الله اي عليك. دونك وعلي كي اه جاتك justement كي جاتك l'amour ديال لي شابو. سي دو فامي. Mon grand-père, Allah yarhamou, il aimait bien les chapeaux. Après, un de mes oncles portait les chapeaux. Après, un autre de mes oncles. Et d'abord, un. Ok. J'adore les chapeaux. J'adore les chapeaux. Je les collectionne. Attends, je partage avec vous. Petit kiff, que tu veux la caméra. عندك. Tu vois, c'est un truc que j'aime, tu vois. Et quand je voyage, moi, les boîtes d'Yalhom que le voyage. Quand je voyage, كل حاجة عندي في بلاصتها. Je t'offrirai un t-shirt. شحال ديال لي سكرين داروا دابا في هذا البيسي هذا. اللي بغى لا تكنيسيتي، شي la technicité انا اللي مصوبه. Et c'est ce qu'on appelle une inspiration. انا نعاود لك شتي دابا، نعاود نوريها لك. شتي هذه القضيه هذه دابا، هذه الحديده باردون، هاي شتي هذه الحديده دابا فاش معلقين لي شابو هذه. جو سوي بارتي ان ماغازان دو شابو، عجباتني القضيه كيفاش مستفين لي شابو ديالو، ما فيها باس. سولته قلت ليه كيفاش هذه، عطاني لو تروك صورته. جو مي سوي انسبيري، جي كريي مون بروبر موديل كيفاش نقاد لي شابو ديالي بالطريقه ديالي بلا ما يتكرفصوا، بلا ما نحط واحد فوق واحد. انا عاقل عليها غير في بيتك. اكزاكتومون، راه في بيتي هذه. ولا عاقل على الاركيتكتور ديال البيت كلها. اكزاكتومون. زعما عقلت انت كنتي صايبتيها وكنتي كتشوف وكنتي كلشي بلي ما شامبر انا اللي مصوبها بواحد لابليكاسيون في التليفون. لو بلاكار انا اللي رسمته، الميتراج ديالو، عبرت الحوايج ديالي شحال فيهم، عبرت كل حاجه، وحطيت كل حاجه في بلاصتها. ما فيها باس الواحد يكون عنده لو سونس دو ديتاي، تشوف بحال دابا الحاجه باش ما تكمش كنحطها بحال هكا. الحاجه اللي كانت غتكمل كنطويها، دي تروك دو كولور مجموعين بعضياتهم. اي سي جوست بور مو سامبليفي لا في، فهمتيني ولا؟ انا حوايجي غير باش نسهل على راسي. انا بغيت ان تيشيرت بيض، راه عارفو كاين تما، ما كايناش نبقى نقلب. Tu as compris ou pas? Ouais, j'ai compris. انا عارفك. C'est pour ça genre j'assimile assez rapidement. عرفتي علي؟ نقول لك واحد الحاجه. البارح شتي كنت معروض لواحد الفطور، وصايبوا لينا واحد لو شيف. علي، انا شفتو في هاد لو تروك من انستغرام. نهار ان شاء الله تجي مع خوك ولا تجي عند خوك لتغازوت، غنديك عند هاد لو شيف. والله ما جو با te parler. مرحبا، avec grand plaisir. Tu sais il est de quelle nationalité؟ لا بحال والو يكون كيشوف راه اون سفولو انا وصحابو البارح. il vient du Turkménistan. magnifique. طيب لينا واحد لا نوريتور. راه C'est قال top. لي كيعاود لي لو ديريكتور جينيرال زعما فاش دار. الماكله ديالهم هما قريبه ديال لي روس. اكزاكتومون. جي مونجي ما واحد لي داش لكم اون سوب ولا شي حاجه؟ لا il a fait يداروا اون سالاد روس. ولكن شوف كيقول لك لا سالاد روس كيقول لك كلشي غلط زعما باش جوست لا روس ني با روس. اكزاكت. فاش كان خدام هو في دبي قال لك زعما مثلا جاو عنده قالوا لي صايب لنا سالاد روس صايبه، قالوا لي راه السيره ماشي هذه لا سالاد روس. قال لهم واش تقولوا لي انا زعما شنو هي لا سالاد روس؟ حيت سي فغي جوستومون الناس غالطين بزاف. وش بونس ميم في لا نوريتور ماروكان. مي انا تانفيت اخويا علي ان شاء الله تجي تذوق واحد ان شاء الله. الله مرحبا. mais هادشي اللي قلتي لي سي كوم سا، en fait c'est comme ça qu'on avance. On avance les inspirations. Je m'inspire, j'analyse et je crée. Et انا غنعطيك واحد القضيه. l'un des plus beaux mariages que j'ai fait, et il est épinglé, ماشي épinglé, il est في les highlights ديالي رسميتو vitrail. Alors comment ça s'est passé? جوستومون سي كيسيون. شنو هو احسن عرس درتيه عادي؟ Il n'y a pas de احسن عرس. Le plus marquant pour moi c'est celui de ma cousine. Ouais, كنتي فيه. راك عارف الصور ديالي انا شو pour moi c'est celui de ma cousine. Premièrement parce qu'il y avait une confiance
entre elle et moi. Tu vois, et elle m'a fait totalement confiance. Elle m'a dit éclate-toi, tu vois. Et après, quand je dis que la famille, donc, tu vois, donc, et en plus, c'était la famille, tu vois, il y avait des le poids à dire, tu vois, انا بعدا ما donc عمرها ما voilà. تنسى ليا، ما عمرها ما تنسى لي. Ah, عرفتي donc, c'était- الشباب اللي الناس اللي كيتفرجوا ان فيت انا كنت ساكن على برا بوندون دو تري لونغ زاني و ان فيت ما كنتش كندخل بزاف ولا ما ان توكا ما شوي جامي عليها مارياج زعما من غير خطفه مع طه ولا خطفه مع علي غابيد. انا دخلت من فرنسا، مع دخلت من فرنسا علي عرض عليا لواحد العرس. جو فو برومي كو نهار مشيت للعرس كنت كنقول واش هادشي حياتي كامله زقلتها ولا ما فهمتش. لا سيمين دابخي عرض عليا واحد صاحبي العرس، وانا كنت باغي صافي كنسمع عرس كنقول نمشي جو ما سيتي دو ا زد. قلت لهم واش هذا ماشي هو العرس هذا زعما؟ قلت لهم انا العرس راه شفتو مع علي، واش كتضحكوا عليا؟ اي دوبي اخويا جي بلاسي لا باغ ترو اوت، هذا هو المشكل. فكرتيني فاش عيطتي لي قلتي لي خرجتيني. خرجتي عليا انت دابا، خرجتي عليا. Alors, شوف واحد le mariage que je considère l'un des plus beaux, thématique vraiment incroyable. انا جالس مع طه وحمد وعبد الله اسمه علاني في ان ريستورون ابار. نقول لك كنا جالسين في جانفي ولا فيفري، دخلنا لواحد لو ريستورون فيه واحد الفيتراي واعر، سي اون تيراس كي انكرويابل. عرفتي انا منين دخلت عيني كدور، عيني الفوق عيني لتحت عيني اللور عيني على لو سيرفيس، tu vois جو فهمتي جو بروفيتي مي en même temps je m'inspirais tu vois. وي وانا نقول لهم واحد القضيه، قلت لهم شتي هاد لا ديكو اللي كتشوفوا نعاود ما كنعاودش جو مانسبير. زعما جو مون اسبير. فوالا قلت لهم ما غيكملش العام جو في لا رياليزي. جو رونتر au Maroc, un ami m'appelle. كنت درت ليه لو مارياج ديالو هو il était incroyable. وقال لي maintenant c'est pour ma sœur et on veut quelque chose de tu vois d'encore meilleur. Et c'est ça le challenge في الخدمه ديالي، c'est que à chaque fois خصك دير واحد يكون احسن من الاخر. دونك جلست معاه قال لي هو ديك اللعيبه. et moi je connais les personnes qui دايرين، انا ديجا دوزت معاهم ان مارياج، سي اون فامي الله يعمر لهم الدار et en même temps ما كيدخلوش معايا في لي ديتاي، ils te font confiance. كيقول لك فوالا حنايا tu nous montres غير شنو غدير. je leur ai montré un 3D وريتهم غير اون فوتو فوالا. قال لك الله يكمل بخير، ما دخلوا معايا لا في كولور لا في والو. قال لي فوالا حنا on te fait confiance. Je me suis inspiré d'un restaurant pour créer un mariage. فيرسيون عادي. Exactement. Et c'est ça l'inspiration. C'est que fait une même shit. Je dis, par exemple, des fois, quand je des restaurants qui sont, on va dire, qui sont haut de gamme. Premièrement, parce que j'adore. Et deuxièmement, parce que je m'inspire. Je dis, quand je un restaurant, quand je la carte, quand je les caisses qui font quand je les couverts qui font quand je le serveur qui يتعامل. Des fois quand je regarde un restaurant عادي، des fois quand je regarde ناكل وكنخرج كتعجبني la tenue ديال le serveur, je m'inspire pour créer un truc. فهمتيني؟ جاب لي un plat حط لي شي حاجه فوق من شي حاجه. j'adore tu vois. بحال دابا par exemple مشيت ل un restaurant في طنجة كيسيربيو لك غزة القادي فوق منها الفواغرا. C'est deux trucs qui sont différents. واحد hyper moderne français والاخر غزة القادي فهمتي ماروكان وداكشي. هذا مشيت ليه هي واحد هادي واحد 8 ans je pense، شي حاجه بحال هكا. عجبتني ليدي ديال ميلونجي غزة القادي مع الفواغرا، وعجبني داك لو ميلونج دو غو ومع ديك لاصوص ديال الفواغرا. جو لي ريبرودوي في واحد لو منو. فهمتيني ولا لا؟ j'adore انا هاد لي تروك بحال هكا، لوبسيرفاسيون كتشوف et le sens du détail et le sens de l'analyse. انا ملي كنسافر ما كنسافرش غير باش نسافر. فوالا سي سكو هادشي اللي بغيت نقول لك. انا ma plus grande source d'inspiration c'est les voyages. Et quand je voyage je m'inspire. d'ailleurs mes cousins Ahmed et Abdullah عارفين هادشي وقت ما كنكون غادي لباري كيقول لك صافي راه كاين هاد الريستورون كاين واحد يلاه حل وكاين واحد
هما تبارك الله عليهم ديجا لو غو ديالهم واعر. دونك فهمتي انا جو في كونفيونس كيقول لي يا عبد الله ولا احمد فوالا غنمشيو لهنا، قول لي يلاه. دونك ودابا كنمشي داك عادي. الريستورون انا ما حدي كناكل مي جو مانسبير، ما فيها والو، الواحد كيتعلم. الا ما فهمتش شي حاجه كتسول. دي فوا كنكون كناكل كنعيط على لو سيرفور، شنو هي هادي شنو هي هادي. لي ريستورون اللي كنمشي عندهم ومعروفه عليا هادي مع صحابي، اول حاجه كنسول سي كوا لي بيست سيلر ديالكم. كنوصل لان ريستورون كنقول شنو هو لو بلا اللي كتبيعوا لو بلوس. لو بلا اللي كتبيعوا لو بلوس ديما كيكون فهمتي كيكون دابا عادي. مزيان. كون كانوا لي فرونتير محلولين وكل ما كانش هذا الكورونا فيروس، اين بلاد كنتي باغي تمشي لها زعما؟ سيتي كوا تا ديستيناسيون اللي كانت سور تا لين دو مير؟ زنزبار، Tanzanie, Zanzibar. Non, j'ai jamais fait la Tanzanie. D'ailleurs, on allait partir, mais Mektebch. Donc, مانيفيك. peut-être bien après, Inch'Allah. معاول دير ديك ليكسكورسيون. Ouais, exactement. Le safari obligatoire. لو سافار اكزاكتومون. Ouais, exactement. Donc, Inch'Allah, مني غيسالي هادشي. On va voyager au Maroc, Inch'Allah. وديك الساعة عاد باش نشوفوا ان شاء الله. ce qu'on va faire. ومرحبا بك لتغازوت. الله يحفظك. كنهضر معاك بحال دابا ديال اكادير. ان شاء الله جيسبر كو. ما عاودتش لك غير لي زانيكدوت وما نسيت ما عاودتش لك. عاود اخويا. شوف علي، غندير واحد ديدلاين. حنايا مشينا في الساعه الرابعه. صافي. باقي واحد الساعة. دخلنا والناس معانا، واش الناس نكملوا ولا نحبسوا لا نمشيو قلت لي نسولك على لي زانيكدوت، غنعاود لك غير دي تروك، تو فوا دي تروك اللي وقعوا ليا. بيان سور. Et fin قدامهم tu vois tu dois trouver la solution, tu dois trouver les trucs. Alors كان عندي مارياج غنعاود لك وحده parce que c'est le truc qui m'a le plus marqué في هذه القضيه ديال les anecdotes ou les imprévus وما كنتش كنتسناها. tu as compris. عندي واحد لو مارياج في طنجة، انا وياسين طلعنا لطنجة. لو مارياج كان لو سامدي وعندنا ان برانش لو ديمانش. لو برانش سي بريكفاست مع لانش، ملي كيتجمعوا كيعطيو برانش. دونك جالسين حنايا خدامين في لو مارياج وداكشي، بدات لا سواغي تو سو باسي بيان، حنا خدامين هادي، خرجت العروسه ايتو. واحد الوقيته انا وياسين درنا البروغرام، قلت ليه باش انت غدا تسبقني وتكون مزيان سير نعس قبل مني كوم سا ترتاح. سي سكون في دابيتود، دي فوا كيمشي انا، دي فوا كيمشي هو، كنتفقوا فهمتي. واحد كيمشي قبل باش كيفيق هو الاولاني. سي سا لا فورس ديال لو بينوم، سي سا لا فورس ديال اتر دو. اي دونك شنو قلت ليه سير تنعس، انا ملي غنسالي غنلحق عليك وانت غدا سبقني وانا غنعاود نلحق عليك من بعد. سي سكي سي باسي. سالينا العشاء، سالينا كلشي، هو مع شي وحده مشى ينعس. انا كملت لو مارياج، جمعنا كلشي شي 4:30 5 الصباح، ساشون كو عندنا تروك لو لوندومان. مشيت نعس، هو جالس هو لهيه وانا هنا. دخلت يلا حطيت راسي، عرفتي فاتيكي. واحد 3 جور حنا كنوجدوه، سيتي ان غران مارياج وفيه دي بيرسوناليتي وداكشي، عرفتي شي 3 جور حنا خدامين عليه وداكشي. يلاه نعست، دازت واحد 20 مينوت 25 مينوت، كنحس بياسين كيدير ليا علي عرفتي ديك الساعه انا كاو ناعس. عرفتي انا كنقول ليه عرفتي انا ناعس، قال لي ها Et pour les gens qui posent la question, Yassine, c'est mon frère, oui, mais c'est mon meilleur ami. وبوغ الناس اللي كيكتبوا عمر فاتيكي عمر فا عمر فاتيكي الى فا. قلت لك كيدق عليا، عرفتي انا بحال هكا علي، بحال هكا كيدير بحال هكا، عرفتي انا فيا الناس يلاه ناس فهمتي شي. ويقول لي هو تري انتيليجون، ما لاحش ليا لا نوفيل ديك الساعه فهمتي، بغى يفيقني بشويه عاد باش باسكو طق طق طق. واحد الوقيته نقول لي يلا غنوض بحال هكا، ويقول لي مع 5 الصباح عندنا البغاش مع 12. غيقول لي لو كاميون اللي جاي من كازا تقلب. مع 5 الصباح، سيتي ان ديمونش. واو واو واو، عرفتي نوض ديك الساعه ما بقيت عاقل على والو. كيفاش تقلب كيفاش هادي؟ قال لك نعس وتقلب به لو كاميون. واش غدير بعمر؟ لا هو ما وقع ليه والو، ما عيط ليا كيبكي، عيط ليا مسكين كيبكي، كيقول لي
كيف كيتخلع، خاف لا نقول ليه شي حاجه ولا هادي وهادي غتقلب وهادي ما ديتش البال داكشي. المهم ماشي مشكل. اش غدير با عمر ديك الساعه انا نهار غير الحد؟ اش ندير؟ الناس داخلين مع 12. ايماجين ديك الساعه وصلت واحد 6 الصباح وما يبداو لي تليفون. عرفتي خدمت لي قال لك كونتاكت كامل. قال لك مروان ترجع تنعس. كون ما كانش عندنا اون ريسبونسابيلتي كون رجعنا نعسنا. اي دونك لا كتخدم لو بلان بي ديالك، لو بلان بي ديالك جاك في لو بون مومون. لو بون مومون علاش؟ باسكو كانت مازال عندك واحد لا مارج دو مانوفر. حنا لا بلوبار ديال لي تروك كانوا جايين من كازا، تقلب الاخر في المحمديه دونك ما بقى عنده ما يجي. كيس تو فا فير؟ تو دو راترابي لو كو. ديك الساعه لي كونتاكت لي فورنيسور نضنا انا وياسين قدام باب مرجان. دايوغ مازال عندي واحد لا فوتو قدام باب مرجان مع تسعود قلقسم. كان كيحل مرجان مع تسعود، انا وياه مع تسعود قلقسم مع لو شيف كنتسناو يحل. عرفتي حل مرجان، عرفتي وحنا ندخلو ديفاليزيناه قاعدين المناضه الماء كلشي. عرفتي طق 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 طق. عيط لمول الحوت شرا لينا خدا لينا الحوت وجد لينا لي تروك. مول المسمن قاد لينا المسمن داكشي. مول البغري قاد لينا. عرفتي لي كونتاكت هذا يدير هادي هذه قاد هادي هذه يدير هادي. ايماجين شرينا كلشي قدينا كلشي لي كوزينيير طيبوا كلشي. دخلوا الناس مع 12 كلاو شبعوا ثانك يو فيري ماتش يافي بوكو ديترونج ومشاو بحال. ويز اون جامي سو هاد ليستوار. لي كليون قلت لهم اسمعي يلاه كنت نقول لك الا كانوا كيتفرجوا دابا. لي كليون قلت لهم، ولكن لي زانفيتي ولكن حتى لي كليون حتى سالا داكشي عاد باش قلت لهم حتى سالا وكلشي كلا وكلشي مزيان كلشي داز مزيان. Ça veut جوست dire que qu'est-ce qui est important? Deux choses. La gestion de l'imprévu, ce qu'on doit faire. Parce que les événements بحال هكا ديما كتخرج لك شي لعيب. Et deuxième truc, c'est l'équipe اللي كاينه معاك. بوحدك راه ما دير والو. اليد الوحيده لا تصفق. دونك ليكيب اللي خص تكون معاك اون ايكيب صحيحه. خص تكون اون ايكيب كتبغي داكشي ديالها. خص تكون معاك اون ايكيب تموت معك. تموت معاك. Ali, justement, le plus dur d'abord في l'événementiel. Je pense que c'est pas l'organisation, c'est l'humain, ياك. C'est difficile de gérer l'humain. Gérer le client, Beda. Voilà, quand je te parle de l'humain, je te parle du client. L'humain في انا l'événementiel. مره في حياتي درت ان ايفينمون مع ما بيل سير، حلفت بالله ما عمرني ما ندير ليفينمونسيال في الحياه ديالي. انا كيقول لي لو كليون شي ملي كنمشي عند شي كليون كندير ليه لو مارياج كيقول لي اخويا خدمتكم زعما ما تقدوا عليها غير نتوما. سي قلت لك شوف l'humain في خدمتنا حنايا سي كوا؟ سي لو كليون سي لو بيرسونيل et c'est les prestataires. Et devant هادو كاملين jamais tu ne dois jamais montrer ton stress et surtout devant le client. Imagine دابا انت tu es un client وانا قدامك مازال ما وصلاتش. يعني ايماجين انا مخلوع انت كي غتولي اكثر منك. دي فوا كيقولوا لي دي فوا مي كوزان ولا كيمشي معايا شي واحد مارياج ولا شي حاجه كيقول لي هذا يا حمد كيقول لي واش الخبز مازال ما وصلش وانت عادي زعما زين. واش انا نورمال خصني قدام لو كليون نكون زين. جو نبو با انا ستريسي سي جو ستريس غنستريسي معايا كلشي. جو كومبري دونك انا خصني نبقى شاد داك لو كالم ديالي. هادي بور توا علي سي لا بلو غروس غالير اللي دزتي منها. جو بونس كو وي هادي سي ان تروك سيتي ان غرو تشالنج. احنا في خدمتنا يا بوكو دو تشالنج ونعطيك ان تشالنج كي تري دور. عرفتي شنو هو؟ هي انا جالس مع لو كليون دابا ياك وخصني نعطيه 100% دو مي كاباسيتي ساشون كو راسي مع ان مارياج ديال دوما. وشاك كليون كيتسحب راسو راه بوحدو هو اللي كاين. دونك ايماجين راسك كيفاش خصك تقسمو. سي كو لو ماكسيموم اللي درتي في اون سواري بوحدي؟ ماكسيموم دو مارياج. ماكسيموم دو مارياج. لا واش اون فامي ولا بوحدي؟ زعما لا بوحدك. بوحدي ça doit être 3. Généralement, je ne dépasse pas un mariage par soir. Mais des fois, qu'elle me tel 2, 3. Plus maintenant. D'abord, je préfère. Donc, seul, je vais dire tel 3.
Donc la gestion des imprévus, c'est une qualité اللي خصها تكون عند une personne qui fait le métier. Complètement. Le sérieux. La création. Ah oui, bien sûr. عاوتاني المشاكل اللي كيوقعوا لك في الخدمه بحال هادشي. كتكون انت داير مع une personne كتجيك une autre personne par la suite. وقعت لي في ان مارياج طونجي نيت عاوتاني. انا متفق مع لا ماريي فوالا سكون فافير فوالا هادي كلشي فيسلي لي دافونس كلشي حطينا لا ديكو ديالنا. هي شنو لا ماريي عطيها لو بير ديالها ان بودجي هي قسماتو شي دارتو المواقن شي دارتو لداكشي المهم قسمات داكشي كيف ما بغات وخلات اون بتيت بارتي لو مارياج دونك خدمنا حنايا بديك لا بتيت بارتي قالت لك فوالا انا شنو بغيت انا سي تو سكو جو فو موا جو فو بارتير دون ان تروك سامبل هادي وهادي وهادي خدمنا قدينا كلشي ديك لا ديكو اللي بغات ودوك لي كولور اللي بغات وداكشي لا في غتدخل لا مير ولي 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 هادشي ترو سامبل ولي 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 انا الناس غيجيو عندي غدا هادشي ترو سامبل ولي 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 الشريفه هادشي غاديرينو مع بنتك ومقادينو مع بنتك ومفاليديها بنتك ومسيني عليه بنتك ولي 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 لا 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 غدا ولي ولي بحال هكا ولي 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 لا اش دير لها دابا بحال هادي لافي وانت في طنجه والغد ليه الجمعه والبلايص منين تشري الثوب ومنين تعاود تقاد مسدودين جا الله خص تكون عندك ليكيب صحيحه عيطوا لي ديك الساعه جيت باسكو هي دخلت مع شي 11 ولا مينوي واقيلا عيطوا لي جيت داك الشيء عاوتاني هضرت معاها صافي ما يكون غير خاطرك لا هادي عاوتاني عاود قلب واش قلب عاد باش قادينا داكشي وحطيناه اون اوتر انا نعاود لك واحد لانيكدوت واحده اخرى حيت بحالها كتشبه ليها سيتي ان سبتمبر ديرني كازا شنو غيوقع لي عندي دو مارياج واحد نهار الجمعه واحد نهار السبت انا متفق على مع لي كليون ديال نهار الجمعه على اون ديكو اون ديكو ديال لي كليون ديال نهار السبت على اون اوتر ديكو لا ديكو ديال نهار الجمعه والسبت بجوجهم محطوطين مقادين بدا لو مارياج ديال نهار الجمعه خدامين كلشي غادي مزيان وصلت واحد 10:30 11 ديال الليل كتصيفط ليا لا كليونت ديال لو مارياج ديال نهار السبت ان واتساب Bonjour Ali, j'espère que tu vas bien. Tabarakallah Ali, j'adore le mariage que tu es en train de faire maintenant. Je veux la même déco demain. وهادي خرج علينا غير انستغرام باسكو يافي دي بوبليكاسيون داكشي شافت ديك الساعه في انستغرام قالت لك والو جو فو لو ميم مارياج انا جو نو فو بلو هاد لا ديكو جو فو هاد لا ديكو الشريفه احنا فدينا وقادينا ولو بروبليم سي كو سي اون كليونت عزيزه عليا وبنتها سي اون امي مو وانا ما كنبغيش نخسر الخواطر سالا لو مارياج عيطت على اللي خصها عيط ليه هزينا داك العرس دينا البلاصه ديال العرس الاخر عاود قاديناه اون 8 heures لو ميم تقريبا بدلنا لي تريك باش ما يكونوش كيتشابهوا درتي لي لومبرانت ديالها اكزاكتومون لومبرانت ما يمكنش يكونوا لي مارياج بحال مي دازو لي دو بو مارياج مانيفيك بابا علي عندي حبيبي عرفتي راه الله يحفظك اون بليس الناس قالوا لي سير تاكل ما انا باش تعرفوا راه جات منكم تاكل ساك شوف يلا حتى حبيبي اونتون دو توا وتهلا لي اخرى اجي بلاتي زيد معايا 5 مينوت زيد معايا 5 مينوت 5 مينوت تعجبك دابا طاحت عليا واحد الفكره ولكن اون ميم طون غنشدك بها علي بسطيل انا والله ما نعقل عليكم بعدا هي مقيده يلا الوغ طاحت عليا دابا واحد الفكره يلا جاتني دابا وغنقولها لك وغتعجبك ادخل ادفع هادو جايبين لي لا الماكله كرهبت موجوده جيبوا لي الماكله انا بدا كنقول طه تبدل الوغ جاتني واحد ليدي دابا بلاتي سالي طاعه باش نقولها لك يلا جا تا هو اجد لي كوكو يا خويا انا قصر معاكم وعلى طائسو علي طا اللايف اون غوتار تنسمعوا هادشي دويعه باش نسمع داكشي اللي قال سي كوم سا اون فيت ما فهمت سي يا توجور داك 10 سكوند دو روتار هادشي علاش ديما الو
قلت لك جاتني واحد الفكره وميم طون غنشدك بها. السيد باغي ياكل شي حاجه مسكين. والله الا تسحرتي اليوم. شحال تخاطر غنقول هاد الفكره ما غيبقاش يمشي دابا. الوغ دابا طاحت لي واحد الفكره دابا ملي بغيتي تقطع داكشي اللي كدير نتايا ce que tu as créé, le recrutement et tout, j'ai bien aimé l'idée. Et je vais rejoindre ton idée, mais différemment. Et Adrena tout à l'heure, elle a le fait d'aider les gens. Je vais créer un challenge. Pour les disciplines, et les gagnants de le challenge, je vais les recruter par la suite et ils vont mon équipe. Ah oui. No challenge. Donc, ça sera du win-win. Et surtout, de la période du confinement, on va créer un challenge. دابا قطعتي لي الجوع دابا صافي شارك نوز شي دوسي نخدم في ليكيب ديال خويا جيستيون دي زامبريفي راه عندي معايا لحق الكاميرا العيدات فيلمين ما جاش الكاميرامان في العرس ديما كاميرا اش انا غنعيط ليه اش انا ما جاش كاميرامان انا دايرو في المانكينه انا خليته في المانكينه ذاك النهار دوا معاك ما تخاف ما كيقاد صافي قلت لك الوغ on va créer un challenge pour 3 disciplines. Designer 3Diste, un passionné de design. Je m'en fous des titres. Je m'en fous des titres. Ce qui m'importe, c'est un passionné. Un passionné en design 3Diste, un passionné en pâtisserie. Mais quand je dis passionné, c'est passionné confirmé. Quelqu'un qui fait de la pâtisserie, mais qui est confirmé. Donc, alors, un passionné en pâtisserie, un passionné en cuisine et un passionné en design. ولكن comment tu vas faire le challenge زعما كيفاش؟ D'abord, j'ai une idée. Je l'ai partagé. Ça rejoint ce que tu fais. Complètement. منها غنعاونوا الناس في هذا le confinement. ومنها أنا je vais recruter les 3 gagnants. Il a كاينين des passionnés, des vrais passionnés. خصني magnifique. جاتك l'idée. مانيفيك. دونك انا غنخمم في لو تشالنج وغنخمم كيفاش غنديروا ليه وديك الساعه غنلونسيو ديك الساعه ندوزو على القضيه وقت ما كتقول لي هذيك كيفكر في شي بلان ديال الصحاب دابا ما كنتش ساعه نخليوه يمشي ولا لا نور عمر واحد اللعيبه غنوري لنا شنو جيستيون انا غادي نسجل دوش هاك عمر جيستيون دي زامبريفي دابا انا في الرباط ماشي تسجيل دوش جيستيون دي زامبريفي ما عرفتش هادشي قراعين حنا قراعين شحال من شامبان شامبان ديال التفاح شامبان ديال ما عرفتش كيف ولكن باش شويه دوش وشويه بارتي بريفيري ديالي هنايا مازال علي ما عاودش لكم والو هادشي راه لي باغيات اش كاين هنا لي باغيات شامبو بيجينيك ديال الالمان بيجينيك ديال سويسرا دابا تهز لي شي حاجه تهز لي شي حاجه يشقمك ديريكت عنده كاميرا في بلاصه شوف شحال واعر يكون خوك كيدير لي ماغياج تصور شحال واحد كيستريسي ماغياج انا عارف راسي نهار نتزوج ميم با الو واحد الو خويا علي نعطي شوف انسلمو لا دات لو 27 شي لعيب دابا انت العرس ديرو مع خوك الله تنديرو مع خويا بالله تحمق ولا مالك والله حتى احسن واحد دير معاه عرس تتهنى تنشط تقول لي صافي عرفتي تا عمر حتى تكون كونسونطري مع الفلوق ديك الساعه كتفلوقي في العروسه ديالك لا وقفي جلسي مزيان جلسي مزيان ديك الساعه الكاميرا محطوطين هيا هنايا واحد كيشوف لي كاميرا انا كنشوف السربايه شتي مانيفيك لايف عجبتوني بزاف الا كاين شي وليدات انا كندوزكم صلاو لي في الوليدات زوينين باعالي راه اونفون تبارك الله كاينين لونطرينمون كونفينمون اجي عمر نعاود لك لي زانيكدوت ثاني
خليني والله لا أتعرف. تنحر فيك. سجل سجل. اه يلا حتى حنا نمشيو نتسحروا فيه، غنخليك مع علي دابا. ميرسي بوكو. خصني ندوش. اجي عمر ندير داك اين شامبو ندير اليوم بس حبست شوف طاهر هذاك الوسطاني سير مزيان. داك الوسطاني ديال خي